جمعة مبارك. هي أصلي في أسماء قافي سنقافة نبي محمد صلى الله عليه وسلم إلمام ميكا كبن إلمان تربة كبن دبرتوتا ميكا كبني دبرتوتا أفور كبن ديرة ميكا كبني ديرة صديق كبن ما شاء الله تبارك الله دبرتوتا كيسات وكفان تكوفان زينبا لمفان أم كلثوم صدفان رقية أفرفان فاطمة ما شاء الله تبارك الله هي ديرة كيسا تكفان تكوفان قاسم لمفان عبد الله صدفان إبراهيم ما شاء الله تبارك الله قدت داسنين جدا عمري سانيني بيتني هاي أما ندقي فتني سنبرسي سجدا هاي دبرتوتا كيسا تكفان زينب جنة جرا زينب عمري ديدمي سجل جراتي لما فان أم كلثوم ديدمي توربة جراتي صدفان رقيان عمتا ديدمي لما جراتي أفرفان فاطمان عمتا ديدمي سد جراتي جدام ديرا كيسا قاسم عمتا في باتيشن جراتي لما فان عبدالله عمتا أفر جراتي صدفان إبراهيم عمتا في باتي جاه جراتي جدام أي قوتني أما ما شاء الله تبارك الله جبات قلتوما باي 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 باي